يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. أحمده على نعمه الغزار، وأشكره على فضله المدرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا رسول الله حث على الاستغفار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الأطهار، وسلم تسليماً كثيراً ما اختلف الليل والنهار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولاً بتقوى الله تعالى وطاعته، واعلموا أن الله عز وجل قد أمرنا بالتوبة إليه والاستغفار من ذنوبنا في آيات كثيرة، وسمى ووصف نفسه بالغفار والغفور وغافر الذنب وذي المغفرة، وأثنى على المستغفرين ووعدهم بجزيل الثواب. وكل ذلكم يدلنا على أهمية الاستغفار وفضيلته وحاجتنا إليه. وللاستغفار فوائد عظيمة وعظيمة، منها أنه سبب لمغفرة الذنوب وتكفير السيئات، كما قال تعالى: ومن يعمل سوءاً أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفوراً رحيماً. ومنها أنه سبب للخروج عن المضائق، ففي سنن أبي داود وابن ماجه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. لذلك قد كان نبينا صلى الله عليه وسلم يكثر من الاستغفار حتى يستغفر في المجلس الواحد 100 مرة. فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا الاستغفار في أوقات حياتكم لعلكم تكتبون فيه من الفائزين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه كان للأوابين غفورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، ومجتباه من خلقه، ومصطفاه من أنبيائه ورسله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستقام على سنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، لأن التقوى رأس الطاعات وملاك الحسنات. وصلوا وسلموا على أكبر البرية وخير البشرية نبينا محمد، كما أمركم الله بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك، سيدنا ونبينا ومولانا محمد، وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، والحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابي،
الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذى الله فيوشك أن يأخذ، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اخذل الكفرة واليهود والنصارى والمشركين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم زلزل أقدامهم، اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم امح آثارهم، اللهم اقطع دابرهم، اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين، اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى.